يا أخواني على سهولة الصلاة ويسرها علينا، إلا أنها من أعظم العبادات عند الله سبحانه وتعالى. ترى يا أخواني الله سبحانه وتعالى يوم خفف الصلوات من 50 إلى 5 صلوات ما خفف الثواب، الأجر باقي على 50، الأجر باقي على 50 صلاة، لكن أنت تصليها 5 صلوات، ثوابك عند الله سبحانه وتعالى ثواب 50 صلاة في اليوم والليلة، وهي سهلة ويسيرة جدا. فإذا أردت أن ترضي الله سبحانه وتعالى فتعلق بالصلاة. هو يقول سبحانه وتعالى جل وعلا في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. الفرائض أحب إلى الله من كل النوافل. ومن السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم القيامة ورجل قلبه معلق بالمساجد.